تبعنا اخذنا رقم 19.8 وقلنا بدنا نعمله بالساعات، يعني رح نضلنا عم نمشي عم نعمل hiking على درب الجبل اللبناني على LMT لمدة 19 ساعة فاصلة 42 دقيقة. وقررنا ننطلق من section 14 15 17 هاي 17 Yes. من عين سحاب. ايه sorry 17. قررنا ننطلق من section 17 من عين سحلتا. Okay، كفي على فالورا. رح تكون مش كتير طلوع، اول شي رح ننزل، بعدين رح نطلع ونرجع ننزل على فالوغا. هيدي اول نقطة. وبركي هون بننزل على ال guest house اللي شايفينه هون على الخريطة، بالأحمر. بيت الضيافة الصحة village. هيك بركي بناكل لقمة، بنسلم عليهم، نشرب قهوة. Good idea. نرجع من هون. اكيد هيدا هو صح؟ ايه، هيدا هو. زيت الشي. 100%. هيدي section 16. هيدي 16 LMT. هيدا من وين رايحة؟ هيدي من من محل ما فالورا على بتخلص هيك. ال 200. فالوغا لل 200. محضرين مزبوط. Yes. ايه عشان انا عم بسأل. فالورا لل 200 بيرجع عندنا section 15 هي 15. مزبوط، من ال 200 للزعرور لصنين. Okay، هيدي هي من 200 للزعرور صنين. نرجع من صنين على بسكنتا. انا وقتها ايه مزبوط، انا عملت two sections مع بعضهم. صح. انا هون هلا عم بفصل. ايه هون بنرجع بنوصل على هيدي النقطة اللي وصلنا لها على هون بسكنتا. يعني اذا هدفنا نوصل على بسكنتا يعني بنكون عملنا 4 sections. صح. اذا قدرنا عملنا 3 ورا بعضهم، لانه هن مش هينين يعني. صح. انه انا لاني بالشتويه قطعت كل الدرب، الدرب قاسي، الدرب في طلوع في نزول. إيه، عنا منه جالس. يعني اذا عم نحكي هيدي قد ايه كم كيلومتر؟ هيدي 17.6. ايه 17.6. وعندنا هيدي ال section، اول section section 17 15.6، section 16 تقريبا 12 13 يعني. تقريبا. وعندنا ال 15 11.89 يعني 12. يعني تقريبا مجموعهم انا ما عملت، بدنا نشوف مين اسرع واحد على الساعة 5 الصبح. على الساعة 5 الصبح يعمل يلا يلا 50 55 تقريبا. 55. يا دلي يا دلي. هولي بدنا نعمل ultra marathon. هولي بدنا نعملهم ب 19 ساعة متواصلين. نحن ال Mount Turtle team. Mount Turtle، كيف تروح ال Mount Turtle؟ على البطيء. على البطيء، بس ما هون توصل. هيدا الهدف. الهدف تبعنا انه نوصل ونخلص ال trail. Hello. بدك تشارجي شيء؟ هلا لا it's good، بس انه جويس عبيتي ال bladder تبعك؟ لا بعد بعد شو يعني تعمل؟ طيب انا بدي بعده شوي الغاز يبرد. صباحو صباحو من عين سحلتا. نحن رح نبلش هلا challenge 19.8 hours، هيك قررنا مع team Mount Turtle. هيدا باتريك عم بيصورني، ألا صباحو فاديا. صبيحو. حضرنا كل يعني قعدنا عملنا brainstorming على ال maps كيف بدنا نقطع 4 sections، هيدا الهدف، بس يمكن نقطع 3 مش مشكل، المهم نكمل 19 ساعة فاصلة 8 أو 42 دقيقة على درب الجبل اللبناني كرمال لبيروت، Together لبيروت Association. Let the challenge begin. سألوني شو بندم بأيفرست. جويس، شو بتندمي بأيفرست؟ عشو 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 شو قلت أنا؟ أنت قلت شو بتندمي؟ عشو بتندمي؟ أنا عدتك عدتها وأنا عدتها. إيه بندم إنه وقتها وصلت على the top of the world، أعلى قمة بالعالم، وطلع الضوء خليت هيدا على راسي، وكنت حاطة على ال casque علم لبنان، ما بين علم لبنان هون. Shit. الصورة صارت منشورة، وصلت ل ما بعرف يمكن لهلا ل 10000 تلميذ على ال postcard عم بوزعها، كل ما اطلع فيها هيك بتذكري الله ليه ما شلته لهالضوفة؟ هلا شو رح اعمل؟ رح شيله، رح شيل الضوء. اصلا لازم كلنا هيك نشيل، لازم كلنا نشيل. وهيدا ال headlamp شلناه. قدروا تمشوا ال trail ما بتضيعوا. هيدا ال sign ال LMT 100%، ونحن رح نلحق هيدا ال sign، صح يا الان؟ صح. هلا على صح. انا هلا رح احط shot by iPhone. شو هيدا فيديو؟ شو جاي directly من الاسكا. هيدي transition بعملها هلا. اهم tip مع جويس اليوم جاية من الاسكا، شو هي؟ انا عم انه I was climbing دينالي، عم بتسلق جبل دينالي اللي هو الاعلى بالقاره الامريكية الشمالية. So يعني نحن okay بنبلش من كله ثلج حوالينا والحرارة متدنيه تحت الصفر اكيد بجبل دينالي، وبنطلع من مخيم لمخيم لنوصل على مخيم اللي هو فوق ال 4000 متر، بسموه the 14ers. فهيدا ال camp شو بنعمل فيه؟ مثل بنعمر محل، يعني بنحفر بالثلج او بالجليد، جليد هو كثير قاسي يعني هيدا، بنقصقصه وكذا، وبنعمل مثل مقاعد بقلب الثلج، وفي قدام مثل هيك مثل كانه مطبخ، يعني انه مثل رف لنطبخ عليه وكذا ونولع النار، وبنغطيه ب bivouac. فهيدا بنحمي حالنا، هاي الاكل. وشوي بعيد اكثر بنعمل كمان بمحل امن، نخلق مثل حيطان نحفر فيهم، وشو بنحط فيه بالنص؟ سطل. هيدا الحمام بالثلج بالجليد، يعني الحيطان بتعملوها. ايه ما هو كله جليد، right؟ ونحن عم نحفر المطبخ بنقصقص البلوكات وبنعمر فيهم الحيط تبع الحمام. عن جد بنعمر، لانه ما في حدا يعمل لك شيء بجبل دينالي، انت بدك تجر ال 60 كيلو تبعك، 30 على ظهرك، 30 ورا بال sled. بس يعني ما عندك porters، ما عندك الا ال guide معك عم بياخذ، انه عم بيساعد، بس انت بدك تخدم حالك، انت بدك تدوي بالثلج معه، انت بدك تكون عم تعمل اشياء. Nice experience. ايه كثير كثير حلو ال experience. بس بس الحمام وين؟ وين؟ برا. وشو هو الحمام؟ سطل وفي كيس يعني، وحيطان ثلج. ايه فانا بتعرفوا انه اخذت معي مغنيسيوم، لانه انه مشوار كثير طويل، والمغنيسيوم معروف عنه بريح العضلات بالليل. بس انا اشتريت علبة المغنيسيوم من امريكا. ف شو صار؟ انه انا اشتريت علبة المغنيسيوم 1000 ملي جرام. Okay. هي عادة انه بتاخذي حسب جسمك بين 200 ملي جرام و400، انا جبتها 1000. حتتخيلي؟ شو بتعمل؟ قد ما بترخي العضلات زيادة عن اللزوم كمان بتسهل المعدة. فأنا وصلت هيك حس معدتي هيدا بعد كم نهار زاد ال dose بجسمي، صرت على 3 الصبح اقوم اركض، ما في وقفها، كيف بدي افتح هيدا؟ كيف بدي اركض؟ بدي اركض بالثلج، شو هيدا؟ ومش بس هيك، في part من جسمي بعد فترة ما بقعد حس فيها، بتجلد. اكيد. فوق. لكن شو نصيحتك جويس لنا اليوم؟ نصيحتي انه انتبهوا على dosage المغنيسيوم اللي بتاخده. Okay، كثير مهم. الجبل كثير مهم. اسمعوا اسمعوا. كثير كثير مهم. ليكو وين وصلنا؟ عند الراعيين والشبيبة هونيك عزمونا على الشاي، هلا رايحين نشرب شاي معهم. لا لا ما تضربها. صباحو. اهلا. عندك مشكلة بالحوارنا؟ Okay كثير منيح. شو فرقاني معي؟ صباحو. صباحو. هلا صباحو. بسم الله، ليك شو حلو هديك. قدم. يلا تعال اشربوا شاي. نلقطه. يلا ليك الوان عن جد. شاي بالزرد، شاي ما بتذوقه اطيب منه. على الحطب. على الحطب. على الحطب. Wow. يلا تفضلوا. ليك ملا منظر كمان. هاي عندارة هاي. منين حضرتكم؟ نحن كل حدا من نقطة من محل، شي شمال شي جنوب شي بيروت. بيروت، كان بيروت. كانت بيروت. لا وبترجع. يلا. مين الكبير فيكم؟ لا. ما حدا بيرضى بالواقع. حدا راضي. ما حدا مقتنع. أنا صغيرة. مش أنت بتقرري يا رعب. صباحو. صباح النور. صحة فادية. قهوة، فنجان شاي. Cheers. Cheers. عم team عم نعمل break. وهي جويس عم تاخذ سيلفي. وباتريك عم يصورك. ما شاء الله الكاميرا. الطريق الاجر هي بلشت مع الرعاة، يعني بكل لبنان، بكل جبل لبناني. لا بالربيع كنا نحمل على معمل، لانه بيكون يعني الحليب فيه موجود كتير، غير هلا. هلا بنبيعهم للاهالي بعندارة بالضيعة. ايه، حاول غليت هاول عن زيت بتكفي نص بيوت عندارة. ايه اسم الله. هلا بس بالربيع كنا نطيلون على المعمل، ما فينا، ما في طلب قوي. قصة هاي السنة يعني عالم نشفت من المصاري، اللي كان ياخذ يعني ياخذ كمية حقيقة انه نحسه انه كان زبون لعنا قوي، يعني بياخذ بالجمعة اقلها 50 كيلو لبيته، عائلة او عنده. اسم الله. ايه انا شو رح نشوف هلا؟ هلا رح نشوف view كثير حلو. تحتنا اول شيء عندك حمينا وفلوغة، على شمالك هونيك جسر دهر البيدر وصوفر بحمدون علي بيروت البور. Wow، okay هات لنشوف. Ready ready guys، يلا. Oh my god. هيدا الشيء. Wow. هيدا ال view guys. Wow، حتى الباور هونيك فيك تشوف شوي منه. No way. ليك الجسر هيدا اللي انقصف. هاي. Wow. بدكن؟ بدها قهوة. بعمل يلا لنوصل. لنوصل لنوصل صح. مثل ما بدكم. خلص. عن وين؟ لاخر ال trail. صح village او ال trail؟ اخر trail خلص بقول لك وين هون تحت. خلينا ننزل. ننزل على فلوغة. ايه خلص ال trail. هيا بينا. وناخذ ال break، نكون خلصنا اول section. بس وين بتاخذ ال break؟ شو محل على الطريق بنقعد. هون احلى تعملها. ايه انا ما عندي مشكلة. هي لل transition. يعني. شو يلا؟ هيك لنشوف طريقة عملين القهوة بالبرية. عندنا مشكلة الضوء. عندنا مشكلة الهواء هون. قد ايه ارتفاعنا هون تقريبا؟ 1600 هون 1447. Okay، يعني فينا نقول 1005 تقريبا. صح. بونبونية الغاز. شو؟ بعمل او لا؟ لا عم اذا ما قدرت. راح الهوا، راح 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 راح. لا لا ça va، هيدي بتحصر هلا هي. حطيتها ورا الشنطة. Very professional. طيب في عندك طريقة مثلا تعمل لي تلج؟ والعيد. بيني وبينها حرب. بعدين بدنا نرجع نطلع على بسكنتا guys، تخيلوا. هونيك ال update. okay نحن خلصنا section 17 من عين سحلتا لفلوغا، وهلا بلشنا بفلوغا 200 كفر سلوان، لا كفر سلوان 200 sorry. شو بدكم تخبرونا بعد؟ جويس شو كنت عم تقولي لنا وين بدنا نروح؟ انا عملت ال section من north to south بالقلب. okay. بالشتاء بس كانت مليانة ثلج شقف منها، هون مش كلها من كانت هون يعني من عند هذا الشير. صح. من بعد ما وصلنا على كفر سلوان، هلا بنرجع يعني هيدي هلا اخرها بنوصل على 200 وبنعمل هيك break حلوة عند بال guest houses. صار في عده guest houses كثير حلوين بال200، بنزورهم نرتاح وبنكمل على بسكنتا. قلنا 8 ساعات عم نمشي صح؟ 8 ساعات مش هينين، 17 كيلومتر مع breaks وهيك. قعدنا مع ال locals مع الراعي، عن جد مبسوطين. هيدا اهم شيء انا بعتقد بالجبل، انه نكون عم نعيش الجبل. في تعب، مش ما في تعب، لانه كل اغراضنا على ظهرنا، مياتنا، اكلاتنا، مش هينة، بس يعني مكملين. اكيد. Great. Let's mount turtling. ايه let's mount turtle، يلا let's mount turtle. صحيح، يلا see you. نحن حاليا بمنطقة كفر سلوان. التفاح كتير طيب هون صراحة. ألا؟ Yes. لوين رايحين؟ هلا رايحين على 200، من كفر سلوان رايحين على 200، ومن ال 200 بنطلع زعرور بسكنتا وبنخلص الله راد هو كتير حلو اعمل الفيديو من هون، بس مش قادرة، بدي وقت. هلا هي قلتي لك تيجي من هون ال trail، هون عاملين X. ايه. هي لكوني من هون ال trail، صح؟ يعني هلا 4 كيلومتر بنوصل على 200؟ ايه. Okay. 4.5. 4.5 كيلومتر بنوصل، بنخلص section 16 من ال LMT. بنكون عملنا 29 كيلومتر و2 sections ورا بعضهم، بعد عنا section لوين؟ Section 17 على بسكنتا. على بسكنتا 200 بسكنتا. 200 بسكنتا بدها 12 كيلومتر تقريبا، 200 لبسكنتا اكثر شوي. Okay بدهم شي 5 ساعات يمكن تنعملهم. يا هلا وصلنا على 200، صار دوري هلا. وهلا وصلنا على 200. احلى ضحكه. Trail two sections اللي عملناهم. وهلا وصلنا على 200. مش هينة ابدا، انا عملتها بالقلب. هيدي ال section 16 خلصناها، بدنا نفوت بال section 17 زعرور لبسكنتا. يعني عنا تقريبا بعد 5 ساعات ونص، 6 ساعات. وهيدا ال team هون. بدنا ننتبه. هلا نحن انتبهنا وحطينا يعني معنا ال headlight وعم ننتبه لكل شيء، بس اكيد بياخذ وقت اكثر ومش هينة كمان. قد ايه قلنا؟ تقريبا 13 ساعة. هلا لازم هيك نقعد ناكل، نرتاح، Recharge، ونكمل على بسكنتا ان الله راد. Yes, see you ببسكنتا. تشاو تشاو. Okay يلا بنعمل، انا شكلي Cheers. Cheers. Guys. يلا مين بده يحكي؟ ايه مين بده يحكي؟ كلنا سوا نفس الكلمة. يلا. We made it. We made it. We made it guys. We made it. فعلناها. Мы это сделали. 19 Да, hours, хорошо. 42 minutes. We did it. We did it. Yes. L'abbiamo yes, fatta. Yes. Ce l'abbiamo fatta. Ce l'abbiamo fatta, dai. مش برعاية خلص ما زبط. يلا يلا guys خلصناها واخيرا. تقريبا الساعة 2 بالليل، 19.8 ساعات. وهيدا ال finish line هون. مش مبين شي عليكم بعرف، ما تواخذونا. هي هالارمو. 19.8. تصدقونا. The YouTubers in the team. In the making. The champ. جويس عزام. صباح. جويس عزام. صباحو. صباحو. ايه والله. Guys. guys. اي والله عن جد بتعقدوا. Yes yes yes. Group hug. Okay, now what? بدنا ناخذ، بدنا شو بدنا نعمل؟ وين احطها هيدي؟ هلا لك.